بالله آمنت بالله وملائكته وملائكته وكتبه وكتبه ورسله ورسله واليوم الآخر واليوم الآخر والقدر والقدر خيره خيره وشره وشره من الله من الله تعالى والبعث بعد الموت بعد الموت إيمان مجمل إيمان مجمل آمنت بالله آمنت بالله كما هو بأسمائه بأسمائه وصفاته وصفاته وقبلت وقبلت جميع أحكامه أحكامه إقرار إقرار باللسان باللسان وتصديق وتصديق بالقلب بالقلب بلا كلمتي كلمتي طيب من الباب طيب من الباب لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول الله رسول الله وأنت المشهد ذلك المجال أشهد أن لا إله أشهد إلا الله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا شريك له وأشهد أن وأشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله وإن كلمة فيه صاحب الدين سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله
والشرك والشرك والكذب والكذب والغيبة والغيبة والبدعة والبدعة والنميمة والنميمة والفواحش والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي والمعاصي كلها كلها وأسلمت وأسلمت وأقول وأقول لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد محمد رسول الله رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله وبحمده وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم عليهم غير غير المغضوب المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان سبحان ربي العظيم ربي سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد الله سبحان ربي الأعلى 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 التحيات التحيات لله لله والصلوات والسلامات والطيبات والطيبات السلام عليك السلام عليك أيها
ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. السلام عليكم ورحمة الله